الجهاز هذا اللي يخوف واخوه الصغير وش وضعهم؟ هل بالفعل بتفيدكم أجهزة إرسال الفيديو؟ بتفيدكم بشكل مجنون فوق ما تتصوروا. خليني أعرفكم على الهولي لاند كوزمو بموديلين منه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. والفيديو ذا بيفيد كثير صناع المحتوى، أيضا حتى المنازل. والجزئيات اللي بتكلم عليها بالفيديو بتكون أول شيء مين يحتاج أصلا يبث HDMI، مين يحتاج يبث أصلا فيديو من نقطة إلى نقطة، وأيضا الاستخدامات الأساسية اللي على أساسها تبنيت أنا هذه الأجهزة، وأخيرا تفاصيل التفاصيل لها الأجهزة بإذن الله. فأولا، أجهزة بث الفيديو يحتاجها الأشخاص اللي في الشركات والمؤسسات وأيضا في المنازل، إذا هم فقط يبغوا يبثوا إشارة ال HDMI بدقة ال 1080 من مكان إلى مكان لاسلكيا. كل ما الجهاز كبر وصار خصائصه أفضل وأناتله اللي هي الأنتلز أكثر، اعرفوا أنه طبيعي المدى يكون أكبر بكثير لإيصال الإشارة بدقة عالية. أيضا الأمر الثاني، إذا ما ودكم تمددوا أسلاك لأحد الشاشات الكبيرة أو الصغيرة، أجهزة بث الفيديو بتكون خيار مرة ممتاز لبث الإشارة بدون ما يكون في أسلاك مرمية على الطريق أو أسلاك نستخدمها بشكل جدا كبير، وقد يكون صعب إيصال هذه الأسلاك. برضو اللي يبغى يبث إشارة HDMI إلى بعد أكثر من 5 متر، إشارات ال HDMI بطبعها بعد ال 5 متر بتبدأ تصير مشاكل فيها، يعني انتم نفس السلك شابكين وأموره طيبة، ولكن بتلاحظوا انه في تقطيع في الصورة، أحيانا الصورة أصلا ما توصل كويسة وغيرها من الأمور. ولهالسبب أحيانا نسوي أحد خيارين في مجال الإنتاج. أولا أن نغير إلى سلك ال SDI يكون الإشارة حقته تستمر إلى كيلووات، ما عندك مشكلة من ناحية السلك، أو أنه نستخدم أجهزة بث لاسلكية. ميزة الأجهزة اللاسلكية بالنسبة لي أنه وفرت هنا التمديدات الكثيرة، صارت الأمور أسهل، ومن أي مكان أنا حاط فيه الكاميرا الإشارة قاعدة توصل بإذن واحد أحد. طيب ليش جبت 2 من هذه الأجهزة من AAB؟ فيعطيهم العافية، عندهم أجهزة بث مرة ممتازة، فاخترت هذول اشتريتها من عندهم. أول شيء الجهاز هذا أكيد مداه أكبر، وكان عندي فضول جدا كبير على المدى الضخم اللي أقدر أسويه، بالذات أنه هنا أقدر أرسل من منافذ HDMI أو SDI. طيب والصغير عشان استخدمه في مجال الاستديو الصغير اللي موجود عندنا هنا، هو فقط 300 متر مربع تقريبا، فهذا بيؤدي الغرض، لأنه بتشوفوا المسافات مربوطة بأحجام الأجهزة. هنا من لوكيشن، من موقع إلى موقع ثاني يبعد أكثر من نصف كيلو. هذا كان بطل وكتجربة. خليني أبدأ بالهولي لاند مارز الصغير، هولي لاند مارز 400. عدة إرسال واستقبال لاسلكية للكاميرات وللتصوير الاحترافي، وأيضا مفيدة للمنازل إذا ما ودكم تستخدموا كيابل HDMI أساسية، لأنه سعر الجهاز ذا جيد في بعض الأحيان في الاستثمارات. يتميز الجهاز بأنه تأخير شبه معدوم في إرسال الإشارة وحجم صغير، وإمكانية عرض المحتوى مباشرة على التلفزيون اللي بتوصل له نفس الإشارة، وأيضا من ناحية الإنتاج وما الإنتاج تقدر تستخدموا آيباد فالإشارة توصل للآيباد، فتتأكدوا من لقطات الكاميرات المختلفة اللي حاطينها في اللوكيشن قاعدة تجيكم بشكل صحيح. العدة تجي قطعتين، جهاز إرسال وجهاز استقبال. من الحين بقول ريسيفر وترانسميتر. الريسيفر وزنه 189 جرام والترانسميتر 192 جرام، نفس الشيء تقريبا. كل منهم عليهم شاشة أوليد صغيرة تعرض جميع المعلومات الخاصة بالبث والقناة وقوة الإشارة وحالة البطارية. مهم جدا رقم القناة علشان تعرفوا إذا كان عندكم أكثر من جهاز كل جهاز على أي قناة، وجهاز الاستقبال والإرسال من القنوات تربطهم ببعض، فتعرفوا إنه هذول مع بعض هذول مع بعض هذول مع بعض. إذا صار فيكم نفس المقلب اللي صار فيني ونسيت أرقمهم، أول شيء نسيت أرقم الأجهزة قبل ما استخدمهم، طلعتهم من العلبة على طول استخدمت كلهم. الأزرار اللي موجودة على نفس الجهاز، عندكم زر المنيو، زر اليمين واليسار للانتقال ما بين القوائم، وأيضا ميزة جدا راقة أنه الشاشة يطلع عليها نوع الإشارة ودقتها ورقم القناة اللي أنتم مرتبطين عليه. المسافة القصوى لاستخدام الإشارة على هالأجهزة تقريبا 121 متر وكسور. منافذ الترانسميتر على اليمين في زر التشغيل والإيقاف، وأيضا منفذ الطاقة. ميزة أنه منفذ الطاقة يقدر يكون من 6 إلى 16 فولت، فتسهيل من ناحية الشاحن اللي تستخدموه. وعلى الجهة اليسرى عندكم مدخل HDMI in، مدخل SDI، وأيضا USB Type C عشان يمديكم تشبكوا نفس هذا الجهاز بالكمبيوتر وليس بالطاقة. USB اللي جاي هنا مو للطاقة يا جماعة. الجهازين يمكنهم عرض المحتوى بكل سهولة، حتى 3 أجهزة، مما يعني أنه من الممكن عرض المحتوى على أكثر من جهاز في نفس الوقت.
في تطبيق اسمه هولي فيو للاي او اس وللاندرويد، ويمكنكم من خلال هذا التطبيق توصيل الجهاز وعرض المحتوى الجاري بثه على جهازكم مع عدة خيارات تستطيعوا التحكم فيها، مثل بدء التسجيل، اخذ صورة، عمل زوم، اظهار المشهد بخيارات مختلفة للالوان والفوكس. واذا انتم زي جاب بالكم ممتاز استخدم اكثر من جهاز من هذول وعلى الايباد اصير اقطع اللقطات واسجل، للاسف الى لحظة ما صورت هالفيديو الابليكيشن التطبيق لا يدعم اكثر من جهاز ارسال في نفس اللحظة لتمكين تقطيع بين اللقطات، وعسى هالامر يضبط مع تحديثات قادمة، فروحوا لموقع الشركة وشيكوا اذا جاء هالتحديث لانه بصراحة بيفك ازمة. وايضا الجهازين عندهم ميزة مسح القنوات اللي هي الشانل سكان اللي تبحث عن اي قناة مجاورة من اجل تجاهلها عند البدء في البث، فلما الجهازين يجوا يستخدموا قناة بث ويلاقوا أصلا في جنبها قنوات أخرى مشابهة، هذا الأمر قد يسبب تشويش في الإشارة وعدم ثبات، فبالتالي نفس الجهاز تلقائيا بينقلكم على قناة أفضل عشان بث اللاسلكي يكون ممتاز. كل من الريسيفر والترانسميتر يجي معهم أناتل يمكن توجيهها لالتقاط الإشارة، ويمكن تركيب أنتلين على كل جهاز. يدعم نقل المحتوى إلى دقة 1080p 60 إطار في الثانية بدون أي ضغط أو عمل ضرر للمحتوى، وزمن التأخر هو أقل من 0.1 ثانية. التردد في الجهازين هو 5 جيجا هرتز والباندويث هو 20 ميجا هرتز. الحين لازم اوضح انه في مزايا وعيوب. المزايا انه بصراحة ثبات الاشارة مرة كويس، استخدمناه كثير هنا في البث، الى 4 كاميرات كانت موجودة في نفس الوقت، كل واحد من الكاميرات على جهاز، والحمد لله امورهم مرة ممتازة كانت في البث. الامر الجيد انه تقدروا تراقبوها من الايباد اساس اللقطات تضبطوها لو عندكم جهاز واحد. الامر السيء اللي ذكرته قبل شوي في التطبيق وايضا منافذ اليو اس بي تايب سي اللي موجودة في اجهزة الارسال والاستقبال، للاسف المنفذ اللي موجود عليه ما يقبل يكون منفذ طاقه، واتكلم على منفذ اليو اس بي تايب سي، فهذا الامر مو كويس بالنسبه لي، ولكن كفكه ازمه اموري مره ممتازه، الاشاره احترافيه وهم عندهم حلول كثيره. هالحل لقيت انه جدا مناسب لاحتياجاتي ودائما قيموا احتياجاتي. من ناحيه السعر موجود امامكم على الشاشه، وتقريبا نتكلم على استثمار جيد لصناع المحتوى. اما المنازل يبي لكم تقيموا الخيارات اللي موجوده في السوق قبل ما تاخذوا هالجهاز. انتقل الحين للكوزمو 2000، الاخ الاكبر الاغلى واللي ايضا يرسل الاشاره لمكان مره بعيد. عده ارسال واستقبال لاسلكيه للكاميرات والتصوير الاحترافي مع زمن تاخير شبه معدوم، حتى ايضا بدون ضغط للمحتوى مع تشفير عالي والكثير من الامكانيات القويه. العده تيجي قطعتين ريسيفر وترانسميتر، واحد وزنه نص كيلو والثاني حوالي 315 جرام. كل من الريسيفر والترانسميتر عليهم شاشه صغيره تعرض جميع المعلومات الخاصه بالبث والقناه وقوه الاشاره وايضا حراره الجهاز نفسه، لانه مع الاستخدام الخارجي بتلاحظوا انه في حراره بتنتج عن نفس امكانيات البث. منافذ الاجهزه حقه الارسال، على اليمين موجود عندكم ميني يو اس بي، ستيريو ان، باور 7 إلى 36 فولت. كل ما تبون البث لمكان أبعد تخيلوا لازم تكون الطاقة أعلى بكثير بطبيعة الأجهزة وطبيعة حالها في نفس العدد. وبالجهة اليسرى موجود منفذ ال HDMI in مدخل، وأيضا SDI in مدخل، وأيضا منفذ ال SDI loop out بيعرفوه صناع المحتوى. منافذ نفس جهاز الاستقبال موجود على الجهة اليمنى زر التشغيل والإيقاف، أيضا موجود عندكم الباور 7 إلى 36 فولت زيه زي الترانسميتر. على الجهة اليسار عندكم منفذ ميني USB HDMI out و SDI out، وأيضا SDI out ثاني، فيمديكم تاخذوا إشارتين من منافذ ال SDI. حركة رايقة بكل الأجهزة إنه يمديكم تحطوا in SDI وتاخذوا out HDMI، هذه حركة مرة كويسة. كل الريسيفر والترانسميتر عليهم مراوح 13 فان بليد لتبريد الأجهزة والمساعدة في استدامة العمل والدقة فيهم. كل من الريسيفر والترانسميتر يجي معاهم أناتل تدعم 360 بايندينج. المقصود من هالتقنية ما تحتاجوا يكون في توجيه بين الإرسال والاستقبال عشان يلاقوا بعض. هالبايندينج هذا حيخلي إنه جهاز التتبع ويقدر يعرف وين جهاز الترانسميتر أو الريسيفر في دائرة كبيرة، وبعدين يتمكن إشارة اتصال صحيح. أكبر مسافة تقدر تكون ما بين الجهازين بدون وجود عوائق كثيرة، نتكلم على 609 أمتار فوق النصف كيلو. البيانات والمحتوى اللي يتم نقلهم من جهة إلى أخرى يتم تشفيرهم بتقنية ال AES 128. من خلالها التشفير وحماية المحتوى حيكون مرة عالي، فما حد يقدر يكسر هذه الشفرة. أيضا الفريكونسي باند وتردد الموجات في الجهازين هو من 5.1 إلى 5.9.
نفس الأجهزة تضبط القنوات بشكل صحيح. الأزرار اللي موجودة على الشاشة عندكم زر المنيو وزر الاختيار بين فوق وتحت علشان انكم تشوفوا القوائم المختلفة في حال انه صار عندكم الفيديو واضح بشكل كبير. وايضا من الشاشة اختصار مرة كويس انه على طول اول ما يشبك القناة يبين لك القناة اللي تم الربط فيها، وايضا يبين لكم اذا اشارة الفيديو اللي جاية وش الدقة حقتها. توضيح من ناحية البطاريات اللي تستخدموها مع الكوزمو 2000، اذا جيتوا نفس الكرتون او الصندوق الشنطة الكبيرة اللي يجي مع هذه الأجهزة تيجي معها كمية عدد جدا كثيرة، ولكن ما يجي مصادر للطاقة ولا محولات كافية. فإذا تبغوا تستخدموا بطاريات خارجية يبيلكم تشوفوا النوع الأنسب والأفضل لكم. لقيت نوع عجبني في أمازون. ميزة هذا النوع إنه فعليا أتكلم على شحن USB Type C لهذه البطارية، فأقدر أحطها هنا وأستخدم كيبل USB Type C عشان أعرف استدامة البطارية لاستخدامها مع الكوزمو لنفس الأوقات الطويلة. الأجهزة فيها خصائص جدا كثيرة، فإذا عندكم استفسارات متقدمة يمديكم تتواصلوا مع نفس صناع الأجهزة دي أو مع AAB World، عالم AAB، ومن خلال التواصل معهم حتقدروا تعرفوا تفاصيل أكثر عن هالمنتجات. فعليا قيموا احتياجاتكم يا جماعة، لأنه كان عندي مشكلة صعبة كون إنه مؤسسة إنتاج، فحليتها مع تبني هذا النوع من الأجهزة، وفي خيارات كثيرة، ولكن هذا اللي عجبني لأنه بصراحة التصنيع والدقة حقتهم والجودة جدا كويسة. فأنتوا دائما قيموا اختياراتكم. هالأجهزة مو في العادة مخصصة للمنازل، هي مخصصة للإنتاج، مخصصة للأشياء القوية. ونهاية الفيديو كل فيديو الروابط زي ما ذكرت موجودة في وصف الحلقة. هالأجهزة أنا شريتها وبالتالي جربتها وفترة طويلة جدا، وحبيت إنه يصير عندكم المعلومات عنها عشان إن شاء الله ينفع بنا يا رب العالمين أجمعين وتلاقوا شيء مفيد لي ولكم. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.